سلام شيرات، كي راكم غاية؟ لاباس؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير ويوصلكم الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جبت لكم وصفه رائعة تستحق التجربة، كراتا بنص صدر تاع دجاج. درت كراتا واحد الكراتا كي داير، شوفوا البنه والبنون، تبعوا المقادير وطريقه التحضير. هنا شوفوا عندي نص صدر تاع دجاج، قل من نص صدر يعني ماشي كامل، رحيته في hachoir وقطعت بطاطا دوائر ورابيت حبه بصل. شوفوا لي في مقلة حامية تكون فيها الزيت دافي، يعني ماشي حامي بزاف. درت هذاك البصل يتقلى لي، نقليه على نار هادية. بعد كي نشوفو هكا كيما نقولوا بدا يدبال ويطلق هذاك ال goût تاعه، نزيدو عليه داك اللحم تاعنا دجاج، ايا ونقعدو نخلطو فيه كيما هاك. بعد ما يكمل كاع راح لي المقطع في نص طياب، نديرو الملح والحرور وتوابل الدجاج، هادو هما اللي درتهم. ومن بعد نقلعوه، بعد ما يطيب نقلعوه على جهة ونجيبو مقلة نديرو فيها شوية تاع زيت، مغرف طماطم مصبره تاع القوطي، نقلوها غاية كما راكم تشوفوا. رحت رابيت زوج حبات طماطم كبار ودرتها. بعد ما تقلات هذيك الطماطم تاع المصبره في الزيت، زدت عليها دوك الطماطم زوج حبات طماطيس كبار، هايا قليتهم غاية كما راكم تشوفوا. ايا وكي دات لي الطبخة كيما نقولوا كي شفتها تطبخ شوية هكا، ايا زدت لها شوية ملح ومرقت. درت كاس ماء، انا استعملت لا درت كاس ونص ماء. شوفوا ديروا كاس ونص ماء الا بغيتوها عاقده كيما نقولوا ثقيلة، ولا بغيتوها خفيفة ديروا زوج كيسان. انا درت كاس ونص ماء. المهم ايا مرقت كيما هكذا وخليتها تك تك تطبخ، وزدت لها شوية حرور ورابيت لها حبه تاع توم كبيرة. هذاك التوم عطالها واحد ال goût، شو نقول لكم شيرت، جات ما شاء الله تهبل. شوفوا هذه la sauce تستعملوها في البيتزا، في السوفلي، كاع كيما تبغوا. كي طيب كاع وتستوي زعما نقلعوها كيما شوفوا لي كي جات، يعني الشكل تاعها راه باين، ما عندكم ما تهضروا. ايوه شوفوا هنا هذيك الكفتة قليتها، وعندي هذاك الصوص اهي واجدة، والبطاطا هذيك قليتها قلت لكم دوائر ما ترقوهاش بزاف، والفرماج اختياري، انا والله غير من كان عندي قلت نديره، ما ديروش فيها الفرماج كاع وتجي بنينه. نحكمو سني، اي سني عندك تبغي ديريه ديريه، ال moule الاسطوري ولا اي moule تبغي ديريه، المهم ال moule اللي طيبي فيه كي اللي عندك اللي متوفر عندك ديريه. فرشي هذيك البطاطا كاع كيما نقول، ماشي كاع ديريها ضربه واحدة، لا فرشي طبقه من تحت كما راكم تشوفوا انا فرشتها. ومن الاحسن البطاطا تكون كبيرة باش كي تفرشيها كيما هكا تجي كيما نقولوا مليحة. نحط هذاك النص تاع صدر تاع دجاج، شوفوا الشيرات انا نص تاع صدر وقلعت منه شوية يعني ماشي كامل. شوفوا دات لي واحد الطابق ما شاء الله. نحط هذاك الدجاج كاع على ديك البطاطا ونزيد نسقيهم بهذيك la sauce. شوفوا لي هنا ما غاديش ندير كاع ديك la sauce، غادي غير نسقيها. ومن بعد كان عندي هذاك الفرماج تاع البيتزا وفرماج تاع الحبة تاع تشيزي، درتهم هكا من الفوقه شوفوا لي، وزدت هذيك شوية، يعني هذه اختياري، انا يمين كان عندي قلت نديره. شوفوا لي هنا بعد ما درت هذاك الفرماج وكاع، جبت هذيك البطاطا ثاني وقعدت نستف فيها. شوفوا لي يا شيرات هذا الطابق راني نقول لكم ما شاء الله، اعتمدوه وجربوه غادي تشكروني بزاف عليه، شباب بزاف، ننصحكم تجربوه. المهم قلت لكم نغطي كاع بهذه الطبقة تاع البطاطا. واللي وصلت لهذا المقطع من الفيديو ما تنساش دير لي اشتراك و j'aime باش يطلع الفيديو لاكبر عدد من المشاهدة. شوفوا بعد ما كملتها كاع قلت لكم ديك البطاطا كي تحطوها كاع ديروا هذيك la sauce كاع تفرغوها من الفوق وتسقموها كيما هكا وديروها طيب. طبعا شوفوا النار تكون قوية، يعني الكوشة شعلوا لها غاية باش تحمر لكم من تحت ومن الفوق، وخلوها تتجمر غاية كيما انا جمرت لي كيما هكا باش تجي شابه. شوفوا لي كي خرجت يا درا الشيرات، شوفوا ديك الصوص كاع شربت في ديك البطاطا، وكيما نقولوا جات واحد البنه فيها ما عندي ما نهضر. ننصحكم تجربوها surtout في رمضان، تجي ما شاء الله روعه، يعني ديروها طبق تاني. شنو نقول لكم، شوفوا راني نقطع فيها وجات فيها واحد البنه، اكدوا لي على البنه، قلت لكم اكدوا لي على البنه. شوفوا هذا السني راني نقول لك ما تحلفيش عليه، ما تقوليش 1 2 3 تلقايه كمل غير سكتي. المهم البنه والبنون انا نهضر لكم عليها نضمنها لكم. شوفوا كي جات، شنو نقول لكم، surtout الا قطعتوا هذاك الفرماج تاع الحبة، يا انا خيتك كي تجي. شوفوا جات ما شاء الله تهبل، بنينه بنينه حدها. شيرات راني نحط الوصفات، راني نتعب، راني ندير بزاف صوالح. هيا نتوما تاني فرحوني ب j'aime واشتراك اللي مش مشتركة في القناة تشترك في قناتي باش يوصل القناة تاعي تطلع، parce que راهي هودت لي بعد ما غبت عليها ديك السمانتين، هودت لي زعما عاونوني هكا باش تطلع لي. وهذه هي وهذا هو. المهم ما كثرش عليكم الهضرة، هذه هي وهذا هو، وهذه وصفتنا لنهار اليوم. شوفوا كي راني ناكل منها هنا، جات ما شاء الله الذوق الرائع مع ام بلال. المهم الى هنا تنتهي وصفتنا. اي كثرت عليكم الهضرة، شوفوا ليك خرج، شوفوا التحمر والتجمار. الى هنا بقى لي غير نقول لكم دمتم في امان الله ورعايته، bye bye، سلامه.